السلام عليكم واهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. تصميم النهارده ده انا عامله اهداء خاص، اهداء للصيادين مصر. انا متابع بقالي فتره كبيره على جروبات الصيد لكن ما شاركتش معاهم، فحبيت اول مشاركه ليا تكون بهوايتي التانية. يا رب تنال اعجابكم. ده تصميمي اللي انا نفذته. تصميم انا عملت وجهين، طبعا بدأت الوجه الاول ده بداية اي صياد، بداية اي صياد معروفة بالبوصة والخيط وبتطلع تعيش على كده. تمام. الوجه الثاني وده الوجه الثاني، طبعا اي حد عنده اولاد ولا حاجة دي هواية جميلة ان هو يعلمها لهم. اتمنى يكون العمل عجبكم وربنا يعدي الأزمة على خير ونرجع نشوف المية تاني، وأحلى تحية لكم. يا ريت لو ما كنتش مشترك معايا في القناة تشرفني بالاشتراك وفعل الجرس عشان تشوف الفيديوهات الجديدة. الأدوات اللي هستخدمها في الفيديو ده أو في العمل النهاردة: بنطة 2 مللي، بنطة ألماس 2 مللي، صينية خاصة بالميني دريل، والصنفرة.